الاولى. المهم اللي بغيت نوصل انا كشاب حتى انايا طموح، حاصل على شهادة البكالوريا. المهم ما غنقولش الظروف اللي عندي. انا ساكن على تقريبا واحد 16 كيلومتر، 20 كيلومتر، تنهود تقريبا تيتقام عليا ال transport ب 1000 فرانك، في 1000 فرانك زائد الكراشتي. على الاقل تعرف بنادم تياكل البحر 16 ساعه، كي قال الدري 20 ساعة كل مره. واش المهم اللي بغيت نوصل لهاد الناس، كنطالبوا حتى حنا بالتعويضات ديالنا. حتى حنا راه بوليداتنا، حتى حنا تنصرفوا على وليداتنا، ما نبقاوش واحدين في والدين يصرفوا علينا. انا الوالد ديالي دابا حاصل la retraite وخرج في الخلاص، شاد الخلاص، تتخرج لي 27000 ريال في الشهر. 27000 ريال ما قادناش حنا كجماعه. هو تيصرف عليا انا بولادي مثلا، انا بوليداتي تيصرف عليا الوالد. حنا تنطالبوا بواحد التعويضات ماليه، حتى حنا بحال الناس، غنريحوا شهر ونص ديال الراحه، خاصنا ما ناكلوا هذيك الوليدات. يعني راه ما عندناش شي domaine اخر غادي نخدموا فيه من غير البحر، راه هو الوسيلة ديال الوحيدة ديالنا. واغلبيه البحر هذا المرسى راه هازه اكثر من 70% في اسفي، اكثر من 70. اللي ما تيكوكش تيبيع وشري، اللي ما تيبيع وشري تيخرج للبحر، اللي ما تيخرج للبحر راه داير حارس ديال المركب. المهم تنطالبوا التعويضات ديالنا بحالنا بحال جميع المدن الاخرين، والسلام عليكم.